وتضحك وبابيتو وبابي وبحبك بابي. لو في امان يارا كانت هون بالبيت قاعدة معي حدية ولا تركتني وراحت. يارا الجبال الهاشر فيه ابتاه كفكف دموعك وخفف الألم ولا تحزن، لقد عملت جاهدا لحمايتي لكن مجتمعنا خذلني وخذلك. لربما صيحات الاستنكار لجريمة قتلي تمنع جرائم كثيرة قادمة في مجتمعنا العنيف الدامي، لكنني غير متفائلة. والقتلة، قتلة النساء خصوصا، ما زالوا طلقاء يسرحون ويمرحون وضحاياهم تحت التراب. أبتاه لا تحزن، وقل لزميلاتي اللواتي شاركن في جنازتي بأن لا يحزنوا، ولكن عليهن أخذ الحيطة والحذر من المتربصين لهن فهم كثر. أبتاه لا تحزن، لعل موتي يوقظ النيام ويحفزهم للعمل على حمايتنا. نحن النساء من مجتمع ظالم وقاتل، ولا تخافوا بل اخرجوا إلى النور والحياة وانشروا الخير، فلعل موتي يكون قربانا لحماية مجتمعنا. أبتاه وداعا، سلم لي عائمي وصاحباتي، وسلم لي عائل بلدي.